وتسويت تلفزتنا. في تلفزتنا اليوم فما خطاب ألقاه رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون، يقول حقائق صادمة. هكا سمعوه برشا من القنوات العربية، الغد برشا من القنوات عدوه. خلينا نسمعوا شوية من الخطاب هذايا ونرجع. It's clear that coronavirus COVID-19 continues and will continue to spread across the world and our country over the next few months, but it's now a global pandemic and the number of cases will rise sharply. Indeed, the true number of cases is higher, perhaps much higher than the number of cases we have so far confirmed with tests. I've got to be clear, we've all got to be clear, this is the worst public health crisis for a generation. This disease is more dangerous and it's going to spread further, and I must level with the British public. More families, many more families are going to lose loved ones before their time. هذا اللي قالوا رئيس الوزراء البريطاني، قال انه الوباء هذا من اخطر الامراض الاوبئه اللي تعديت على العالم الكل. قال اللي هو مازال سيجتاح ومازال سينتشر، والاخطر والكلمه اللي وجعت برشا من الناس واللي تكتبت عليها عناوين، انه قال كل العائلات البريطانية تحضر رواحها باش تفقد ناس عزيز عليها وناس اللي يحبوها. احنا ما نحبوش نوصل لهدايا اكيد، هيك علاش ديما ريت كي نلقاو الخطابات الخطيرة هذه اللي ما تنبأش بحاجات باهية، بالعكس نحاولوا نزيدوا نعقموا اكثر وناخذوا القرارات الصارمة اكثر، لانه البلدان اللي خلينا نقولوها البلدان اللي قاعدة تعاني توا والبلدان اللي لقات روحها في مشكلة كبيرة هي البلدان اللي خذتها بتفدليكا، هي البلدان اللي ما كانتش واخذه اجراءات. احنا كي نحطوا اكزامبل هونغ كونغ تو نلقاو ميم با 11 ظهر لي ولا 13 مريض هكا هو ملي بدا هونغ كونغ قداش بعيده على الصين. دونك ما فماش بعد، ما فماش ناس قراب يتواصلوا مع بعضهم. هذه هو هذوما اللي اعلنوا طوارئ من الاول من سمعوا فوالا لهنا. دايوغ البارح سامي عبو كانت ضيفه في اكسبريس اف ام، كانت اعطت اكثر من استراتيجيه وعجبتني الرمارك نتاعها. في شنو يا راويه؟ قالت انه احنا كبلاد تونسيه رانا ماناش قادرين على ان نواجهوا المرض هذا، بما معناه رانا ماناش مستعدين لاستقبال عدد مصابين كبير. دونك شنو نعملوا لهنا؟ في عوض استراتيجيه الغلق المتدرج نورمالمون نعملوا استراتيجيه الفتح المتدرج. بما معناه شنو نعملوا؟ في عوض نسكروا بشويه بشويه، هنا سكرنا المدارس، هنا سكرنا القهاوي، هنا بعد كيفاش نوصلوا الكوفر فو. نو نورمالمون نبداو بالكوفر فو، نورمالمون نحدوا من المرض كومبليتمون، بعد كيفاش نبداو بشويه بشويه وقت اللي نسيطروا على المرض. باش نقعدوا شويه في الكورونا ولكن بطريقه مغايره شويه غريب. اطوار تونسي خذيتوا قناه المتوسط ام تونسيا خذيتوا، وشنو يحكي سيد هذايا منجي اسمه، قال لي هو عنده دواء الكورونا. نداوي على فيروس الكورونا، نداوي على الفيروس، واللي ما مش مصدق يجرب. انسان نداوي على الفيروس مش مصدق يجربني يا اخي. علاش هكا على قاعده تموت؟ علاش الدوله نتاعي ما حبش تسمعني؟ علاش بعض الجمهوريين ما حبش تسمعني؟ انت جربت داويت ناس؟ داويت في سوسه انا حاجه جراثيم للعباد باليقين معناتها مانيش نكذب، انا راني مش ما عندي ما نعمل. علاش العباد هكا قاعده تموت؟ مانيش مسلمين، مانيش عرب، احنا مانيش خلقنا ربي. من اتاه الله الحكمه اتاه خير كثيرا. انا ربي اعطاني حكمه، حبه من حبه وكرهه من كرهه. حطوا لي واحد بجنبي وصدقوني ما تتجاوزش، حطوا لي بالحبس. هذه غريبة. الأطوار التونسي مش هكاكا. وسألته المراسلة قالت له كيفاش تداوي؟ تراه خلينا نسمع سيد هذا كيفاش يداوي. تراه كيفاش تداوي؟ نحط يدي فوق عندي كاسة، نشوفوا مانا برك 3 ملاكات هما يعرفوا العلويين، يقولوا لي هاي موش هاي جرثومة شوفي هي بإذن الله، برا حطوا في السكانير وفماش كذب فيها الحكاية راهو هذيا. وفي الأخير قاعد يحكي على تجاربه كيفاش هو يداوي وكيفاش داوى قبل هذاك الكل. في الآخر وجه رسالة إلى رئيس الجمهورية التونسية وهكا قال له. تحب توجهها لرئيس الجمهورية قيس سعيد شنو تقول له؟ نقول له يا سيد الرئيس راني بعثتك مرتين، علاش ما رجعتيش؟ راني إنسان في تونس، راه في وجه تونس، في وجهك.
حسيلو الله لا يسود لنا وجهه قال في وجهه شنو بدون تعليق. انا فما كومنتات لي فما تعليق الكثير من التعليق داير برشا. هو هذايا كان اكستريم من برنامج القناع. قال هذايا واحد محسن بالي قال هذا انسان يجب ايواءه في مستشفى الامراض العقليه لانه داخل في حيط افضل من عدم الاهتمام بموضوع حالته النفسيه، والا راهو ماشي يدخل العباد الكل في حيط كيفه واحنا ماناش ناقصين وربي يشفيه برشا. قالوا هذا الرجل المريض، ولكن فما شكون قال صحيح ان الله ياتي الحكمه لمن يشاء، ومادام يؤتي الحكمه لمن يشاء ومادام الرجل عنده ثقه في نفسه وخاصه انه يداوي بلا مقابل كما قال ممكن نجربوه مادام ما يستعملش الشعوذه كما ذكر، ولذا انا مستعد لتجربته عبر الهاتف اذا تمكنت من الحصول على رقمه، ومن يتسنى له ذلك فليمدني بالرقم. ولكم جزيل الشكر بجاه ربي. وقتاش ظهر الفيروس حتى كان خرجتونا المطبين والمتحايلين وما تقولوش يستناو في الدوره، لا حول ولا قوه الا بالله. كان هكا تعليق اخر زيد نو كومنت الجمله ما يستحقش. اوكي لا يستحق الكومنتير صحيح. وكيف مع هذايا فما فيديو اخر داير يحكي على تلقيح بالحق لفيروس الكورونا قاعد يظهر وقاعد يحضروا فيه في لي لابو اللي موجودين في امريكا. خلينا نسمعوا ما فحوى وما حقيقه التلقيح هذا. إلى الولايات المتحدة الأمريكية، حيث أعلن وزير الصحة الأمريكي أليكس أزار أن أطباء أمريكيين طوروا في غضون 3 أيام لقاحا محتملا لمعالجة فيروس كورونا، وأضاف بأن العلماء أبلغوا الرئيس دونالد ترامب بالأخبار السارة. وأكد أزار في كلمة قصيرة ألقاها من حديقة البيت الأبيض وإلى جانبه كل من الرئيس دونالد ترامب ومدير المعاهد الوطنية للصحة الطبيب توني فوشي أن العلماء بصدد حقن أول مريض باللقاح الجديد بعد حوالي شهر من الآن. وقال إن إدارة الغذاء والدواء الأمريكية رخصت إدخال اللقاح في المرحلة الأولى من التجارب السريرية. وهكاك برشا عباد بعد الخبر السهر هذا خلينا نقولوا برشا فرحوا وبرشا تحلت في وجههم بيبان الامل، ولكن زاد برشا زيدوا تاكدوا انه اللي قاعد صاير تو في العالم الكل ما هو الا حرب طلعتها امريكا. وقالوا برشا زاد من التعليق قالوا تو تراو انه تلقيح ما يطلع كان من امريكا حبينا ولا كرهنا. حاليا الصين قاعده تستعد لرفع دعوى قضائيه كبيره معناتها على الامريكا، متهمتها بان هي اللي تسببت في نشر فيروس كورونا في زرع فيروس كورونا في ووهان. دونك لهنا هما العلماء توا قاعدين توا العلماء في كل المخابر العلميه العالميه، خلينا نقولوا في المانيا مثلا، في الصين، في برشا دول، حتى في الجزائر قاعدين يحضروا باش يجيبوا هالتلقيح هذا اللي باش يكون وجه الخير ان شاء الله على العالم الكل. ولكن برشا قريت التويت على التويتر يقولوا انه راهو امريكا اللي هي اللي عامله الفيروس هذا، دونك التلقيح ما يطلع كان من امريكا وباش يكلف برشا فلوس العالم الكل، باش يكون الثمن نتاعو باهظ برشا، قوى سوف تدمر. ويقولوا زاد انه الخريطه الاقتصاديه والجغرافيه زاد باش تتبدل شويه. هذه كانت التلفزه اللي حليتها يعني الويكاند هذا نتعدى معك. تقوى تلفزتك وين بالضبط؟ الوغ تلفزتي يعني باش نقعد في تونس شويه يا راويه. اون فيت فما فيديو كان دار برشا لطبيب انعاش تونسي هو دكتور زكريا بوقرة، وقت اللي فسر الفرق بين الحالات المعلنه وعدد الحالات الحقيقيه للمصابين بالكورونا واللي باش تكشف عليه قادم الايام. نسمعوا شنو حكى. 20 حاله باهي تقول انت حكايه فارغه. 20 حاله مازلنا معناها نجموا نحاربوا معناها. المشكله اللي ما بينات المومون وقتاش يظهر العبد بوزيتيف في التيست، وقتاش تطلع له معناها السخانه، وقتاش يمشي للسبيطار، وقتاش يعملوا له تحاليل، فما 14 يوم. فكل 14 يوم السيد هذاك اللي عنده المرض قعد يعدي في صحابه ويعدي في عائلته، وعائلته يعديوا في صحابه ويعديوا في عائلته. دونك كي تجي تحسب انت هذا الكل عندنا اون كورب تخرج لنا اون كورب اكسبونونسيال، معناها كل النهار اللي بعده مش تزيد دي نومبر جدد، ما تزيدش عباد جدد، لا النومبر اللي عندك تضربه في 1.2 باش تلقى النهار اللي بعد قداش عندك. دونك نحن كان عندنا 1.2 وكل نهار معناها النهار اللي عندنا فيه 1.2 غدوه نجم نقول لك قداش عندنا من حاله. نحن عام نهار 4 مارس ظهرت اول حاله. كي ظهرت اول حاله نهار 4 مارس نجموا اون اسو معناها انه الحاله هذيك 14 يوم قبل قعدت تعدي في العباد، دونك وصلوا فما 13 عبد ابوبري مرضى به. اليوم اوني لو 15 مارس، اليوم عندنا 20 عبد مريض بالكورونا كونفيرمي. دونك 20 عبد كونفيرمي اش معناها؟
يعني عندنا 256 مريض توا ما بيناتنا قاعدين يحوسوا. هذايا في اقل الحالات. علاش في اقل الحالات؟ على خاطر الدوله التونسيه مازالت لتوا ماهيش تعمل في لي تيست للعباد الكل. دونك الدولة التونسية ما هيش قاعدة تعمل في حتى ما عندهاش الامكانيات باش تعمل لك التحاليل الكل. قال لك هذايا اون فيت اللي يفهموا شويه في المات ويفهموا لي سويت اكسبونونسيال يعرفوا انه راهو كل انسان يمرض بالكورونا اوزر قداش من واحد نجم يتعامل معاه. دونك اضرب هذاكيه كل يوم في البونت نتاع 1.2 اسمع رجعتوني للمات رجعتوني للجو هذاك الكل. دونك اوزر تحصلوا على العدد الحقيقي الغير معلن. مش معناتها راهو تستحق قاعده تكذب علينا مي نو، لكن اذا هي قادره تعمل كلش 31 تحليل. لا هو نجموا نفسروه تقوى باش احنا عوارض المرض ما تظهر كان بعد 14 يوم. دونك من بدايه الاعلان على اول مريض فما 14 يوم يمكن فيهم قداش من مريض ما ظهرش عنده الاعراض ولا واضربهم كما قلت. دونك اللي الحاجه اللي مسيتها الحاجه اللي مش مطهره الانسان اللي سلمت عليه وانت ما في بالكش بروحك اصلا انت مصاب. دونك هذاك الكل ينجم يكون خطر. دونك احنا شنو باش نعملوا توا كتوانسه؟ باش نحاولوا نعزوا جهاز المناعه نتاعنا للمقاومه اكثر واكثر قبل ما نوصلوا لا قدر الله ل 14 يوم. الدوله انها تقاوي ولا انها تقاوم العدد المصابين هذا الكل نكونوا احنا الواعيين، احنا اللي نتحملوا مسؤوليه روحنا. احنا مكملين معاكم بتلفزتنا مجوز بوبليسيتي وراجعين. اي شنيا رحطايت هذه؟ شفت محلاها الغابة؟ اش قولك في الكاليتي؟ مزيانة برشا ياسر طيارة. منين هذه؟ شغل فامي على كنوز FM كل يوم من الاثنين للخميس من 11 حتى الماضي ساعة. نكملوا معكم اكيد في تلفزتنا مواصلين مع كورونا يا جماعه. دوك الظروف فيها تفرض روحها. البارح وزير الصحه عبد اللطيف المكي كان حاضر مع سماح على قناه حنبال وين كان يكشف على العدد الحقيقي لاسره الانعاش واللي بلغ اقل من 200 سرير حسب ما اكدوا. شوف اولا ان شاء الله يكون عندنا 240 سرير انعاش في الببليك. ما فماش اقل لانه نقولوا فما اهمال لقطاع الصحه تم مده طويله جدا. قداش عندنا من سرير انعاش؟ اقل برشا. اقل من 200. اقل من 200 نعم، لكن ما يتفاجئوش التوانسه. احنا لقينا دي سوليسيون دو ريشانج، مش دو ريشانج، لقينا دي سوليسيون بارك الله فيهم الاخوان في القطاع الخاص ومتفقين باش يخصوا لنا السراء وعندهم قرابه 300 انا متراسله انا وياه قرابه 300 سرير انعاش وقلت له هاكا كان حكي معاكم لهنا السي عبد اللطيف المكي وزير الصحه كان حكي معاكم كارت سور تابل. راهو كي يقولوا عندنا اقل من 200 سرير انعاش يا راويه راهو مش معناتها 200 سرير حاضرين لكورونا. راهو فيهم مرضى اخرين اللي عندهم قلب وغيره. فيها شكون مريض بالقلب، فيها شكون بسم الله عليكم لا خارج من العمليه اختيره انسي دو سويت. دونك راهم ماهمش 200 سرير شاغر انما 200 سرير موجودين هذوكم في لي بلوك عاديين. معناتها علاش احنا نوجهوا رساله الى اصحاب النزل فارغه تو هكا ولا هكا فما يسويوح والمطارات مسكره. دونك افتحوا النزل نتاعكم، استقبلوا النزل، خليوها النزل في خدمه النزل دايوغ داخل في الجنوب. فما حتى في اكثر من ولايه شفنا في جيبس. دونك فوالا فما عباد واعيه، فما عباد تحب تعاون، لكن لهنا اني ديما نعمل على وعي المواطن. راه الدوله ماهيش قادره هنا اكيد. هذا هو. دونك احنا مانيش اوروبا، رانا مانيش اوروبا.
ماناش اوروبا، حتى اوروبا ما نجمتش. دونك اوروبا تعرف شو عملت يا راوية؟ تعرف شو عملت اوروبا عملت 25 مليار اورو محطوطين لذمه مقاومه الفيروس. وشوف شنو صاير فيها، احنا رانا ما عندناش الامكانيات هذيك علاش كل واحد يرد باله على روحه. معاملين عليكم انتم من الاستهتار، فوالا معاملين على اصحاب النزل باش يفتحوا النزل نتاعهم كيما بداوا غيرهم من اصحاب النزل، كيف معاملين على التوانسه. انكم تبعثوا الفلوس وتتبرعوا على نجمه 18 مع المونطون اللي باش تحطوه بالمليمات نجمه دياز، وتبعثوا ميساج هذاك كل راجع لينا. احنا كيف بربي نحب نحيي الخياطه اللي موجوده في قفصه اللي تبرعت بكميه من الكمامات اللي خيطتهم هي جست تبدل الكلينكس وكها ويكون من بعد تحط غسلها بالطبيعه بالجافيل والمعقمات وغيره. ولكن بادره جيده جدا، بادره باهيه تقول وقتها بالحق للتونسي رحمه لا للاحتكار. وكرهتوا احتكار بلغوا وما تقعدوا ساكتين وما تكونوش انتم زاده اليد اللي تزيد تقوي في المحتكرين اللي لا سامحوني في الكلمه لا دين لا مله، انه يحتكر حاجات في الوقت هذايا. وما تنساوش لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحبه لنفسه. ولهنا وقص على ذلك لهنا للمحتكرين الكل يا جماعه، عندكم هذا فما رقم اخضر موجود على ذمتكم. الرقم الاخضر هذا للتبليغ للعباد اللي تعاني من الاحتكار هنا. دونك فما رقم اخضر للتبليغ لفرق المراقبه الاقتصاديه على كل عمليه الاحتكار، واللي هو 80 100 191 80 100 191 لهنا. دونك اذا لاحظتوا فما احتكار في عند عطار عند فارماسي عند اي حاجه دونك نجموا تتصلوا بالرقم الاخضر هذايا. سينو قلنا مواصلين مع لي زيكستري راويه، قلنا انه اذا العباد ما كانتش واعيه دونك لهنا نجموا العباد تفهم كان بالقوه فان كونت فما نوعيه مالوغوزمون من العباد هذيا. دونك لكل مخالف للحجر الصحي راهو العقاب ينجم لهنا يتاسس على زوز فصول من المجله الجزائيه يا راويه. الفصل 215 اللي لهنا نحكيو الموضوع هو القتل دون القصد، واللي نجم توصل عقوبته للمؤبد. والا زاد بناء على القصد على الفصل 312 بعقوبه 6 اشهر. هذا اللي اكدوا مساعد وكيل الجمهوريه بالمحكمه الابتدائيه بسوسه محمد حلمي المساوي وقت حضوره نهار الجمعه في صحه ليك مع الدكتور عصام على كنوز FM. انا نسكن في اريان ونخدم في فما الفصل 215 مجله الجزائيه يقول لك الانسان الذي بدون قصد. هو تو شنو اللي قال؟ والله يقلق مشى خرج للقهوه، والله يقلق مشى يدور على صعب. الانسان الذي بدون قصد القتل يتعمد اعطاء غيره مواد ويتعمد مباشره او بعمليه تورث لها مرضا او عجزا على الخدمه يستوجب العقوبات النص عليها في الفصل 218 و 219 ويكون السجن بقيه العمر اذا نتج عنه الموت. راهي جنايه معناها فما عقوبه اخرى مخالفه قرار التحجير في حد ذاته ينطبق عليه الفصل 312 يعاقب بالسجن مده 6 اشهر كل من يخالف التحجيرات والتدابير الوقائيه والمراقبه المأمور بها حال وجود مرض وبائي. الو هذا هو دونك الناس الكل نجموا توا تفهموا خطوره الوضع. دونك اي حد يخالف الحجر الصحي دونك نجموا تتصلوا بالسلطات المعنيه وهكا ينجم يلقى روحه يتحاسب راهم بعد ما يشفى يلقى روحه محاسب على اساس الفصل 312 هذايا معناتها 6 شهور في اقل الحالات. سينو دونك راويه مع تفشي فيروس كورونا ومع خوف العباد من انها تكون في بلايص مكتظه واحتكاك تفاديا للاحتكاك مع الناس. فما بلايص عموميه قلنا كما اشرنا قبيله انه البلايص هذوما تم منع الوجود فيها كيما القهاوي كيما المدارس يعني سويت. لكن فما بلايص اخرين يا راويه ما تنجمش تقعد ما تستعملهمش. نحكيو لهنا الكيران نحكيو وسائل النقل العموميه خاصه العباد اللي ما عندهاش باش تمشي من بلاصه لبلاصه. توينسا يا راويه لقاو حل مفيد وفعال وجميل جدا وهما انهم يستعملوا البسكليتات باش يمشيو لخدمهم ويقضيوا اشوارهم الاكيده. هذايا كان في ريبورتاج تاع البارح على التلفزيون العربي نسمعهم شنو قالوا. انا نسكن في اريان ونخدم في مونبليزير يعني 7-8 كيلومتر ماهيش بعيده برشا بالنسبه للبسكليت. دونك تربحك وقت تربحك فلوس وتربحك صحتك سورتو الصحه في الوقت هذا يعني مع انتشار فيروس الكورونا. نشجع الناس باش انهم يستعملوا بسكليت ويبعدوا على المواصلات العامه اللي تكون ديما مكتظه يعني لهنا في تونس. فوالا دونك ضامن لصحتكم باش تقضيوا اشواركم اسرع باش تبعدوا على الاحتكاك بالناس. هذا هو حل فعال وجذري
البسكليتات حاجه محليها والله نحس كلنا دخلت فينا ثقافات مهمه جدا. اوزر احنا مو نفحاوي الشعب التونسي ولا جات حاله الوعي مشى معاها شويه يجي ولا كورونا على غالب حاجه خايبه ما لازمنا نكونوا واقفين لها. وقال اللي اسمه شو نقفوا عاد قال نقفوا تونس. لا اللي ما قالش نقفوا قال كلمه اخرى ونسيتها شنو. انتو كان لازمنا نكونوا على ركبه ونص ولا يكونوا على ركبه ونص لتونس. أو كحالات الوعي هي ما تكونش موسمية أهم حاجة. ما نحبش نختم بأخبار سيئة نخليه رواحنا في ليزون بوزيتيف إن شاء الله. اليوم ما يكونش إعلان أكثر على عدد أكثر من المصابين كيف زاد في انتظار القرارات اللي باش تاخذهم رئاسة الجمهورية ورئاسة الحكومة مع مطالبة برشا مواطنين بتفعيل الطوارئ قرار الطوارئ وخاصة الكوفر فو. برشا مواطنين طالبوا بالقرار هذا. لا جاو تخدم باسم انت الاعلام تخدم. انت تجي تبيتوني بس على غالب سامي القبضي كيفاش تعمل طبيت لهنا يبيت في الراديو هو بيدو. مرحبا بك سامي القبضي بيت لهنا في استوديوهاتنا في نوزا فيم. اون في هذاك راهو فتره صعيبه وتتعدى كيما تعديت الامراض الاخرى الموسميه ولات امراض موسميه في النوزا الخنازير الامراض الاخرى اللي تعديت الطيور وغيرها. ان شاء الله احنا نكونوا واقفين باش ما توليش كوارث كيما كنت تفكروش. الانفلونزا الاسبانيه اللي كانت عام 1850 كان مانيش غالطه 1000 وقداش انطوكا قديمه برشا الانفلونزا هذه وقتلت اكثر من 50 مليون شخص في العالم وكانت الحصيله نتاعها اخطر من حتى من الحرب العالميه الاولى. دونك احنا باش ما نوصلوش للكوارث هذه نكونوا واعيين وهذاك لازم وربي يبقي الستر علينا وعلى التوانسه الكل وربي يبعد عليكم الوباء والبلاء. نرفعوا لحضراتكم توا اذان صلاه الظهر.